السلام عليكم حبايبي الغاليين. هنعمل النهاردة مع بعض أكلة سهلة وسريعة واقتصادية جدا. يعني لو بربع كيلو فراخ أو لحمة هتعملي الأكلة الجميلة دي من غير ما نقيد فرن ولا نجيب جريل ولا شواية. كمان هنعملها بمكونات اقتصادية، وكمان هنعملها بطريقة سهلة متوفرة في كل بيت. يلا نقول بسم الله ونبدأ طريقتنا. اول حاجة كده معايا انا هنا بصلتين كبار وحبة فلفل احمر فرمتهم حلو جدا، يعني هاتيهم كده في الكبة وفرميهم ناعم جدا زي ما انت شايفة. هاتيهم بقى كده في مصفى تكون ضيقة واعصريهم حلو قوي. يعني انا مش عايزة البصل والفلفل دول فيهم اي سوائل ولا اي مية خالص. زي ما انتوا شايفين كده بعصرهم خالص. المية دي انا محتاجاها، مش هكبها ولا رميها، هركنها على جنب دلوقتي. جبت هنا معايا نص كيلو من الفراخ مفروم. ممكن ربع كيلو هيعمل معاكي كمية حلوة برضو، بس هتنصصي كمية التوابل والحاجات اللي هنحطها. دي صدور فراخ مفرومة نزلت عليها بالبصل والفلفل اللي احنا عصرناه زي ما انتوا شايفين كده. عليهم تقريبا كده نص كوباية من الدهون المفرومة اللي احنا عارفينها، اللي هي مش متوفر عندك الدهون دي ممكن تحطي معلقتين كبار من السمنة. بس لازم دهون لان الفراخ ما بيبقاش فيها نسبة دهن خالص، ونسبة الدهون دي مهمة جدا عشان هي اللي هتحمر لي الحاجة وتديلها طعم. بعد كده نزلت عليها بشوية بقدونس كده حلوين، عليهم نص كوباية من البقسماط الناعم. هنزل بالتوابل معلقتين كبار من البابريكا، عليهم الملح طبعا حسب الحدق اللي انتي بتحبيه وبتفضليه، معلقة كبيرة من الكزبرة الناشفة، عليهم كمان معلقة كبيرة من البهارات المشكلة او بهارات الفراخ اللي موجود والمتاح عندك، عليهم نص معلقة كبيرة من الفلفل الاسود وربع معلقة كبيرة من الشطة. مش حابة تضيفي الشطة مفيش مشكلة، بس هي مش هتبان اساسا في التتبيلة، يا دوبك هتديلها تحنيطة حلوة كده. اعجني حلوة قوي واخلطي كل المكونات دي كويس جدا، ودي اهم خطوة عشان الكباب ده ما يفكش معاكي. هركنه بقى في التلاجة لمدة نص ساعة او ساعة. عايزة بقى تعملي المكرونة الرز اللي انتي حاباه خلصيه وبعد كده نشكل في الكباب بتاعنا. انا جبت هنا مية البصل، نزلت عليها بملح وفلفل اسود وزيت وخلطت كويس وقلبتهم كده عشان هبدأ اشتغل بيها واشكل بيها، هتديني لون حلو. انا طلعت هنا خلاص الخليط اللي انا عملته الفراخ، وهبدأ بقى اشكلها. انا هشكلها قراص، حابة تعمليها صوابع اعمليها، بس انا لقيت الشكل ده حلو جدا في الكباب المشوي. عملته راس كده مش سميك عشان تستوي معايا حلو. بدأت اشكله كده بعصاية شيش تاووك، اعمله كده خطوط بارزة شوية علشان يديني شكل الجريل. مفيش حاجة اظن كده، يعني انا جبتلك حاجة موجودة في كل بيت. ما عنديكيش عصاية الشيش تاووك يا ستي، بظهر سكينة، بظهر معلقة خشب الموجود عندك هتعملي كده، هتغرزي كده خطوط بالراحة خالص، وهتبدأي بقى ترصي الكمية اللي انتي عاملاها دي على صينية لحد ما تخلصي كميتك كلها. ما شاء الله عامل معايا كمية حلوة جدا على فكرة. جبت بقى طاسة على النار، حطيت فيها قطعة من الزبدة مع شوية زيت بسيط جدا، وبدأت أنزل براس الفراخ اللي أنا عاملاها ومتبلاها بالجمال ده. والنار هنا عندي تكون تحت المتوسطة، أنا عايزاها نار هادية جدا علشان تسويلي الكباب بتاعي حلو. طبعا انا مش هقلبها الا لما احس انها خدت لون من تحت زي ما انتوا شايفين. بدأت اقلبها، قلبت معايا بكل سهولة، ما فيهاش اي معضلة. اهم حاجة تكون الطاسة عندك غير لاصقة. هتقلبي كده قطعة قطعة، ولو عندك غطا كمان ممكن تغطيها علشان تستوي معاكي حلو جدا. عايزة اقول لكم ان طعمها يا جماعة كان روعة. وشايفين كمان الخطوط اللي احنا عملناها كأنها معمولة على الجريل بالظبط. عايزة تعملي بقى جنبها رز مكرونة، بصراحة هي تتاكل كده من غير اي حاجة. عملت الكمية كلها زي ما انتوا شايفين كده، وما خدتش معايا على البوتاجاز مفيش. شايفين اللون شكله ايه؟ لونها خطير. وعايزة اقول لكم كمان ان الطعم اجمل واجمل.
طبعا هي ممكن تتعمل بالفراخ او باللحمه زي ما انت حابه. وزي ما قلنا الكميه ترجع لك، عايزه تعملي بربع كيلو هتعملي كميه حلوه جدا. يعني هتعمل كمية هتضيفي عليها البقسماط وهتضيفي البقدونس وكل ده هيزود كمية اللحمة معاكي، وهيفرط معاكي ويعملك كمية حلوة جدا هتغذي العيلة كلها والأسرة كلها. حبايبي جربوا كباب الفراخ المشوي على البوتاجاز من فوق ده، انا متأكدة جدا انه هيعجبكم ومش هتبطلوا تعملوه. ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في لايك واشتراك، واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد وبألف هنا.